الله والصلاة والسلام على رسول الله. السيد العام المحترم، السيد رئيس المجلس الإقليمي المحترم، السيد رئيس المجلس الجماعي المحترم، السيد نائب البرلمان المحترم، السادة المنتخبون، السادة مسؤول المصالح الخارجية المحترمون كل في موقعه ومكانته مقدر، زملائي، أصدقائي، إخواني، أبناء الإقليم وأبناء الجهة وأبناء هذا الوطن العزيز، الشباب الحاضر معنا، أبنائي الأعزاء وأطفالي الأعزاء. هذا يوم مبارك في الحقيقة، لابد أن نحيي فيه الجهاز الذي سير على إعداد هذه البادرة الطيبة المباركة اللي هي داخلة في السياق ديال العملية ديال التحسيس، ومبادرة رائدة يلزم أن نتعهدها بالرعاية بالتعاون لتحقيق التكامل، باعتبار أن الهدف المطلوب هو هدف أسمى. يمكن نقولوا هذا ماشي مشكل ديال المغرب بوحدهم، ولكن مشكل عالمي، مشكل دولي، مرتبط بالحضارة، مرتبط بالتمدن، مرتبط فين وصلت به، فين وصل التطور الحضاري والتكنولوجي عموما. لكن اسمحوا لي في البداية أن أشير إلى معطيات. حادثة سير كنقراوها في الجريدة، كنسمعوا بها، كنطلعوا عليها في المواقع الإلكترونية، كندوز في التلفازة، كنعتبروا الموضوع عادي نسبيا. إذا كان شي حاجة قوية بزاف عندها تأثير كبير، مثلا يكون عدد القتلى أكبر، تكون الحالة ديال الاصطدام شي حاجة اللي هي مؤثرة، اسمحوا لي نقول لكم أن الموضوع أكبر من هذا بكثير. إذا انطلقنا من الأعداد باش نكونوا تنتكلموا على هذه الاستراتيجية الوطنية للسلامة الطرقية، 4000 قتيل ماشي رقم عادي، هذا رقم مذهل وخطير، وخاصنا نتأملوه مزيان. ملي كنقولوا 4000 قتيل ما كنتكلمش على شي قوم اخرين، وان كان الانسان هو الانسان والروح هي الروح، لكن نقول 4000 قتيل انا منهم، الاسره ديالي منهم، القريب ديالي منهم، باش نحس فعلا بان هذا الرقم رقم ضاغط. 4000 قتيل هذه حرب معلنه، حرب، لان في الدول اللي كتعيش حروب راه ما تيوصلوش احيانا لهذا الرقم، ولذلك هي حرب هادئه، يعني تشتغل بهدوء في انها يعني تاخذ من المجتمع الخيره ديال الابناء ديالو، عموما الارواح ديالو. هذا 4000 قتيل، والاستراتيجيه الوطنيه للسلامه الطرقيه والجهد الوطني المبذول من كل الشركاء وبدون استثناء، التربيه الوطنيه، الاعلام، التجهيز والنقل، الصحه، الهلال الاحمر، التحسيس عموما، الثقافه، الشباب والرياضه، والجميع استطاع باش يقلص في السنه الماضيه ناقص 700 روح، بمعنى تم الحفاظ على 700 روح انها تستمر باش ما نبقاوش واحد العمليه اللي هي صاعده كل سنه كنطلعوا كنوصلوا لهذا 4000. بغيت نشير الى معطى اخر، هاد 4000 قتيل المقابل ديالها في الدوله باعتبارها خسائر في الارواح. وراه ملي كنقولوا 4000 قتيل اسمحوا لي راه ما كنتكلموش على الجرحى، لا نتحدث عن الجرحى وعن الضحايا عموما، ولكن بنظره ديال تدبير شؤون الحياه، القتيل قتيل بمجرد كيتدفن كنتهنا، يعني كنقولوا صافي تطوات الصفحه. لكن تأملوا معايا مزيان، الا ملي نعلنوا على الرقم ديال الضحايا والمعقوبين، منهم اللي عنده اعصاب خفيفه، لكن ملي نستحضروا الرقم اللي يمكن يتذكر من بعد ديال الناس الحاملين لعاهه، هذا كيولي عاله على الاسره، عاله على المجتمع طيله المسار ديال الحياه ديالو. وهنا كاين السر في انه يجب ان ننتبه الى الرقم الاخر المغطي، ماشي الرقم ديال الوفيات. الرقم ديال الوفيات مهم جدا، وانا غادي نجي شحال تكلف الدوله، ولكن اللي ايضا مكلف لا للعائلات ولا للدوله
هو الناس اللي كيتصابوا باعطاب مزمنه، اعاقه مزمنه. كاين اللي تيتبطروا له الاعضاء ديالو ديال رجليه، كاين اللي يديه، كاين اللي تيتصاب في السلسل ديالو، كيعو الى اخر ما هنالك، وتيبقى عالة على اسرته وعالة على المجتمع، وكيتشاف في كل مرة من عنده هو اولا ومن الناس الناظرين اليه ان الحديد فيه لعنه، وانزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس. فبدات بالبأس الشديد وتلات بالمنافع كاينه، ولكن خاصنا ننتبهوا لهذا البأس الشديد. هذه الحوادث كتكلف الدوله 14 مليار سنتيم في السنه درهم. 14 مليار درهم في السنه، هذا مبلغ عنده تأثير كبير. هالقتلى 4000 الضحايا الاخرين اللي تيجيو بالاعطاب وغير ذلك برقم اكبر بكثير جدا، وداك الشيء اللي تيخلفوا. نجي للضحايا في تصنيف الروح، تتبقى روح عزيزه، لكن داك الشيء فاش كتكون كتستثمر الدوله من الابناء ديالها، من مهندسين، من اطباء، من قضاة، من اساتذه جامعيين، من خبرات عموما، كيكون كيتربى وكيتكون لمده زمنيه ديال 25 سنه في رمش العين، وفي لحظه كتضيع هذاك الجهد كله بسبب من الاسباب اللي مرتبطه بشكل رئيسي بالخطا البشري او بالخطا في السياقه. نبغي نشير الى ان علينا واحد المسؤوليه كبيره جدا، خصوصا والشباب اللي كنحييهم من الاطفال ديال مدرسه لاله مريم الغراء اللي يتلو علينا النشيد الوطني، وهو كيتتلى وكنحسوا بالروح ديال الانتماء للوطن. وانا استمع اتامل اش من دور عن اي مسؤول من المسؤولين للحفاظ على ارواح البراءه. ارواح البراءه، دابا تكلمنا على الناس اللي واعيين وناضجين وكبار، ولكن البراءه اش من ذنب عندها؟ لذلك كيجي الموضوع بالدرجه الاولى، وبغيت ندير الانتباه الى مساله هي صدرت مدونه السير 2010 بخلفيه رئيسيه هي التقليص من حوادث السير والتخفيف من الوطأة ديال القتلى وديال المعطوبين وديال الضحايا عموما. لكن في التطبيق بدا هذاك العدد وكيطلع، بدا بالاستراتيجيه الوطنيه والجهد الجماعي لكل مكونات البلد كيتراجع. الخلاصه شنو هي؟ ماشي القانون اللي خاص البلاد بوحده، القانون عنده دور كبير ومهم، لكن اللي اساسي هو التربيه، هو المنهج والمسار اللي مشى عليه الاخوه المنظمين لهذا المهرجان، واللي مشات فيه اللجنه الوطنيه للوقايه من حوادث السير. الموضوع ديال التحسيس والتربيه على السلامه الطرقيه موضوع يجب ان يكون حيا، ليس في يوم واحد مع تتميم يوم الواحد ديال 18 فبراير، لكن ان يكون على مدار السنه حتى يبقى التحسيس كما السلامه الطرقيه سلوكا مطلوبا، التحسيس ان يبقى برنامجا دائما مستمرا. ونقول لكم بالمناسبه هذا الجهد غيتبدل والسيارات كيتزادوا والشوافر كيتزادوا والاكتظاظ غيتزاد، ولذلك التحدي ماشي هو اننا غادي نوقفوا، لكن نتاملوا في الدول الاخرى اللي هي سابقنا في التنميه، يعني العدد ديال القتلى واقف والعدد ديال المعصوبين واقف، بمعنى ماشي كيزيد لكن متوقف عند حدود. نتمنى اننا نقصوه كما نقصنا في 2014 ب 700 روح. شكرا لكم، السلام عليكم.